الوحدات الخاصة عالية السرية في مصر وإسرائيل. يعتبر العنصر البشري العامل الرئيسي في تفوق جيش على آخر، وفارقاً هاماً في معادلة الربح والخسارة، ولا يمكن إطلاق الأحكام على أفراد فرقة عسكرية ما بالنظر إلى العدد والتسليح والجهوزية فقط، فالولاء والعقيدة أولاً، ثم المهارات والقدرات الناتجة عن تراكم التدريبات ونوعيتها. في منطقة شرق الأوسط تولي جمهورية مصر العربية ودولة الكيان الإسرائيلي أهمية للفرق العسكرية الخاصة، والتي تعتبر بمثابة حرب باردة بينهما، لما لهذه الفرق من أثر في استغلال الثغرات ونقاط الضعف. إليك عزيزي المشاهد مقارنة بين الوحدة 999 المصرية وفرقة سايرت ماتكال الإسرائيلية. التأسيس: تأسست الوحدة 999 المصرية في العام 1976 على يد العميد في القوات الخاصة المصرية جمال محمود فهمي، أحد أكثر الضباط المصريين تميزاً وكفاءة، وبقيت كفرقة سرية يحيطها الغموض حتى العام 1979، وحملت شعار الشهادة أو النصر منذ تأسيسها وحتى يومنا الحاضر. أما نظيرتها الإسرائيلية فرقة سايرت ماتكال، والتي تعرف وفق تصنيف الوحدات القتالية الإسرائيلية باسم الوحدة 269، تعتبر أكثر قدماً، إذ تأسست في العام 1957 على يد الجنرال الإسرائيلي عوزي ديان، والذي أتبعها لقيادة جيش الدفاع ورئيس الوزراء الإسرائيلي بشكل مباشر، لما لها من أهمية في العمليات النوعية لإسرائيل، وكان شعارها من يجرؤ يفز منذ التأسيس إلى الآن. التدريب: تتلقى كوادر الوحدة 999 برنامج تدريبات شاقة ومتنوعة على مدار 34 أسبوعاً. الأسابيع الأربعة منها هي الأشد قساوة، حيث تم تأهيل أفراد الوحدة ليتأقلموا على الظروف الحياتية الصعبة لمقاتلي المهام الخاصة وتجهيزه لدخول ميدان الحرب. يليها أسبوعين من التدريب المائية كالسباحة والغوص والتخفي تحت المسطحات المائية والإنقاذ والتلغيم. أما الجزء الثالث وهو العمل ضمن مشاريع عسكرية لمدة 7 أيام متواصلة، واجتياز اختبارات الضاحية لمسافات لا تقل عن 30 كيلومتر لكل اختبار، ومن ثم العودة لبرنامج التدريب المائي لمدة أسبوعين، لكن بشكل أشد قساوة وأكثر تعقيدا من التدريب المائي الأول، إذ يؤهل أفراد الوحدة للحرب والاشتباك تحت الماء. وبعد حزمة التدريبات هذه يتم إخضاع الكوادر لدورات الصاعقة المكثفة كالقفز المظلي والرماية في وضعيات مختلفة واجتياز الموانع والحواجز، ذلك كله وسط ظروف تدريب غير اعتيادية، مما يسهل على قيادة الوحدة 999 فرز المتطوعين الجدد ومعرفة المؤهلين منهم لأن يكونوا مقاتلين فاعلين وبالمستوى المطلوب للوحدة، أو إحالة الأقل كفاءة لوحدات المهام الخاصة الأخرى التابعة للجيش المصري. في حين يتلقى أفراد الفرقة الإسرائيلية تدريبات مماثلة للتدريبات المصرية لمدة 1 و8 أشهر، يتم التركيز خلالها على استخدام الأسلحة البيضاء والأسلحة النارية الصغيرة كمسدسات UZI، إضافة لمهارات التخفي والبقاء خلف خطوط العدو والعمل ضمن جماعات صغيرة منها ما يصل إلى 3 أفراد فقط، الأمر الذي يسهل لها عمليات التجسس ويحدد من احتمالات كشفها وفضح العمليات المحدودة. التسليح: يتسلح مقاتلي الوحدة 999 بالبندقية الهجومية الأمريكية M4A1 والسويسرية 552 SIG كوماندو، والمزودة بمنظار من طراز 558 تاك EO من الفئة هولوغرافيك، مع عدسة تكبير بقوة ضرب 3 من طراز G33 لتكوين منظومة التصويب الهولوغرافي الهجينة، إضافة لمسدسات جلوك جاس والقنابل الهجومية والدفاعية والضبابية.
كما أن أفراد الوحدة تلقوا تدريبات لاستخدام أسلحة العدو أيا كان نوعها ومهما كانت الظروف القتالية، مما يسهل تخفيهم ووصولهم لخلف خطوط العدو ومن ثم سلب أسلحتهم واستخدامها. بينما تتسلح الوحدة 269 الإسرائيلية ببنادق وقناصات M16 أمريكية الصنع مزودة بأنظمة تصويب حرارية وليلية وبنادق نوفسكي ورشاشات الاشتباك القريب الإسرائيلية UZI، وتعتمد سايرة ماتكال في تسليحها بشكل أساسي على الأسلحة القابلة لإضافة كواتم الصوت وخافيات اللهب. المهام: لكلتا الوحدتين مهام متشابهة كعمليات محاربة الإرهاب الدولي وعمليات إنقاذ الرهائن وتحرير الأسرى وتأمين السفن والطائرات والاغتيالات واستهداف غرف العمليات خلف خطوط العدو. لكن فرقة إسرائيلية تعمل في جانب آخر غير قتالي، إذ أنها تولي اهتماماً بالغاً لعمليات التجسس والاستطلاع والمراقبة. أشهر العمليات: تندرج عمليات الوحدة 999 المصرية تحت البند سري للغاية، كما حال الفرقة التي لا يعرف عدد أفرادها أو قادتها أو مواضع انتشارها. وبالعودة للحديث عن العمليات، فقد أفصح الجيش الليبي عن عملية أجرتها الوحدة 999 ضمن الأراضي الليبية، حيث نفذت الوحدة عملية إنزال في درنا شرق ليبيا أثناء العمليات العسكرية المصرية ضد ما يعرف بتنظيم الدولة داعش، بعد ذبح 21 مواطنا مصريا في ليبيا بعد تسجيل مصور. وأثناء تنفيذ الطائرات المصرية الضربة الجوية، نفذت الوحدة بساعات عملية إنزال على معسكر كريم الوهداني الذي تسيطر عليه الجماعات المتطرفة في ليبيا. وكان يتابع العملية الرئيس المصري أثناء وجوده في مبنى العمليات العسكرية في المنطقة الغربية. وفقا لشهود عيان في مدينة درنا، فقد شاهدوا قوات بزي لونه زيتي موضوع عليها علم الجمهورية المصرية، ما يؤكد أنها الوحدة 999، ودارت اشتباكات عنيفة بين الطرفين، فقتل 66 من المسلحين وتم أسر 20 مسلحا من بينهم أحد قيادات التنظيم في شمال إفريقيا، وتم نقلهم إلى مصر بواسطة 4 طائرات هليكوبتر. ذلك ولم تعلق القيادة المصرية على العملية أو تعلن تفاصيلها في إطار السرية التي تندرج تحتها عمليات الوحدة. وعلى عكس القيادة المصرية، فإن إسرائيل تستفيد من الدعاية العسكرية لتظهر نفسها كقوة ضاربة في منطقة الشرق الأوسط وذات تصنيف عالمي، لذلك تذيع للعلن كافة عمليات فرقتها الخاصة. كان أشهرها عملية انتيبي في أوغندا عام 1976، والتي أسفرت عن تحرير 103 رهائن يحملون الجنسية الإسرائيلية، إضافة لعشرات العمليات في الأراضي العربية عموما والأراضي الفلسطينية على وجه الخصوص لملاحقة وتصفية رموز المقاومة الفلسطينية. كان آخر تلك العمليات في العام 2018، حيث نجحت الفرقة 269 بالوصول إلى مدينة خان يونس جنوب قطاع غزة والاشتباك مع مجموعة مسلحة فلسطينية أسفرت عن مقتل قيادي من كتائب القسام وعدد من أفراد مجموعته. وعمل سلاح الجو الإسرائيلي على تأمين انسحاب الفرقة المتسللة وصولا إلى حدود إسرائيل. ليس بالإمكان التقليل من قدرة أي من الفرقتين السابقتين، كما أن السجلات العملياتية لكلاهما لا تذكر أي فشل من أي مهمة، وكل فرقة تدرس تاريخ الفرقة الأخرى بدقة وحذر تحسبا لأي مواجهة مفاجئة، على اعتبار أن للفرقتين حدودا مشتركا تبلغ 277 كيلومترا في البر و480 كيلومترا من حدود المائية في إقليم البحر الأبيض المتوسط. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك لمن ترجح الكفة لو حصلت مواجهة مباشرة بين فرقة 999 المصرية ونظيرتها الإسرائيلية 269 سايرة ماتكال؟